مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرونسيز. في هذا الدرس سأقدم مجموعة من الأفعال وسأقوم بصرفها إلى المستقبل البسيط le futur simple، وأيضا سأقوم بتركيب الجمل، وهذا لكي تتكلموا باللغة الفرنسية. إذا سأقدم لكم الأفعال: marcher يمشي. إذا أردت أن أقول سأمشي سأقول je marcherai. سأمشي. marcher يمشي. je marcherai سأمشي. monter يصعد. je monterai سأصعد. passer يمر. je passerai سأمر. quitter يترك. je quitterai سأترك. je quitterai سأترك. إذا marcher يمشي je marcherai. وإذا أردت أن أتكلم سأقول je marcherai. je monterai. je passerai. je quitterai. إذا لا أقرأ ولكن تكتب je marcherai. عندما نريد أن نقرأ قراءة رسمية نقول je marcherai. je monterai. je passerai. je quitterai. إذا هذا الدرس هو ضمن قائمة الجمل الأساسية في الفرنسية. Les phrases de base en français. الدرس 66. إذا الجمل الأساسية في الفرنسية Les phrases de base en français. الدرس 66. marcher يمشي. marcher يمشي. je marcherai dans la cour. je marcherai dans la cour. je marcherai سأمشي dans la cour في الشارع. إذا مشاهدينا الكرام سأخذ من وقتكم ثانية فقط لأخبر من التحق بنا مؤخرا أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية من الصفر للمبتدئين، أي اضغطوا على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. وسأبدأ الدرس. إذا je marcherai سأمشي dans la cour، عفوا في الساحة وليس في الشارع، عفوا في الساحة. je marcherai dans la rue. كنت أريد أن أكتب je marcherai dans la rue وأكتب سأمشي في الشارع، ولكن الآن كتبنا je marcherai dans la cour سأمشي في الساحة. إذن عفوا أعتذر، la cour هي الساحة. je marcherai dans la rue. إذن هنا احتفظنا ب marcher أي الفعل marcher، وأضفنا أي je marcherai. إذا أردت أن أقول سأمشي سأقول je marcherai، وإذا أردت أن أقول ستمشي أنت سأقول tu marcheras. إذن tu marcheras نضيف as. tu marcheras نضيف as. tu marcheras dans la rue. ستمشي في الساحة. tu marcheras dans la rue ستمشي في الساحة. il marchera. il marchera هو. إذا أردت أن تقول أو أردت أن تقولي سيدتي هو يذهب في الشارع. هو يذهب في الشارع il marchera dans la rue. هو يذهب في الشارع il marchera dans la rue. سيمشي هو سيمشي في الشارع، أو هي ستمشي. إذا أردت أن تقول هي ستمشي ستقول elle marchera. elle marchera dans la rue. هي ستمشي في الشارع elle marchera dans la rue. نحن سنمشي في الشارع سنقول nous marcherons. nous marcherons نضيف ons. nous marcherons dans la rue سنمشي نحن في الشارع. إذا أردنا أن نقول ستمشون أنتم vous marcherez. vous marcherez dans la rue. vous marcherez dans la rue
ستمشون أنتم في الشارع. Vous marcherez dans la rue. أو vous marcherez dans la cour. Vous marcherez dans la cour. ستمشون في الساحة. إذا أردنا أن نقول هم سيمشون سنقول ils marcheront. Ils marcheront dans la rue. هم سيمشون في الساحة أو في الشارع la cour أو la rue. Ils marcheront dans la cour. هم سيمشون في الساحة أو هن ils marcheront dans la rue. هن سيمشين في الشارع. Elles marcheront dans la rue. إذن أضفنا فقط les terminaisons AI, AS, A, ONS, EZ, ONT. الآن سأمر إلى monter. monter يسعد. monter يسعد. Je monterai l'escalier dans la maison. سأصعد سلالم المنزل. Je monterai l'escalier de la maison. Je monterai l'escalier de la maison. أنا أقرأها قراءة رسمية، ولكن إذا أردت أن تتكلم ستقول Je monterai l'escalier de la maison. Je monterai l'escalier de la maison. إذن سأصعد سلالم المنزل. Je monterai سأصعد l'escalier سلالم la maison المنزل. La maison المنزل. Je monterai l'escalier de la maison. سأصعد سلالم المنزل. يمكن أيضا أن تقول أنت ستصعد أو أنت ستصعدين. Tu monteras l'escalier de la maison. Tu monteras l'escalier de la maison. احتفظنا بmonter أي الفعل الانفينيتيف في المصدر. احتفظنا بالفعل في المصدر. إذا monter احتفظنا به في المصدر وأضفنا AS في tu وAI في je. إذا يمكن أيضا أن نقول هو. إذا أردت أن تقول هو سيسعد ستقول il montera وستحذف S. Il montera dans l'escalier. سيصعد السلالم. Il montera dans l'escalier. Il montera dans l'escalier. هنا أتكلم عن الفيتور سامبل. لقد كتبت تقريبا نفس الجمل وتكلمت عن الحاضر le présent. الآن le futur simple. يمكن أن نقول هي elle montera l'escalier. Elle montera l'escalier. ستصعد هي السلالم. وإذا أردنا أن نقول نحن سنصعد السلالم. نحن سنصعد السلالم سنقول nous monterons l'escalier. Nous monterons l'escalier. نحن سنصعد السلالم. Nous monterons l'escalier. أضفنا ONS. وإذا أردنا نقول هم سيصعدون السلالم. Vous monterez l'escalier de la maison. Vous monterez l'escalier de la maison. هم سيصعدون السلالم. هم ils monteront l'escalier de la maison. Ils monteront l'escalier de la maison. هم سيصعدون السلالم. Ils monteront l'escalier de la maison. هم سيصعدون السلالم أو هن سيصعدن السلالم. Elles monteront elles monteront l'escalier de la maison. Elles monteront l'escalier de la maison. هن سيصعدن سلالم المنزل. يمكن أن نتكلم عن الصعود إلى السيارة أو القطار أو أي شيء. نقول je monterai dans la voiture. سأركب السيارة. Je monterai dans la voiture. إذن monter يعني يصعد أو يركب أيضا. Je monterai.
je monterai سأركب dans la voiture السيارة je monterai dans la voiture je monterai dans la voiture سأركب السيارة je monterai أو ستركبين السيارة tu monteras وقد تكلم عن هذا في الجملة السابقة الآن سأطرح السؤال هل ستركب السيارة هناك 3 صيغ لنقول هل ستركب السيارة الصيغة الأولى أو هل سأركب السيارة الصيغة الأولى سنقول je monterai dans la voiture je monterai dans la voiture هل سأركب السيارة أو يمكن أن نقول est-ce que je monterai dans la voiture est-ce que استعملت est-ce que وتعني هل est-ce que je monterai dans la voiture est-ce que je monterai dans la voiture أو يمكن أن أغير يمكن أن أقول monterai-je dans la voiture وهي سؤال أيضا monterai-je أو monteras-tu dans la voiture هل ستصعد السيارة monteras-tu dans la voiture إذن 3 طرق لطرح السؤال ولكن إذا أردت أن أنفي مثلا لن أصعد في السيارة سأستعمل ne pas أي je ne monterai pas dans la voiture je ne monterai pas dans la voiture لن أركب في السيارة je ne monterai pas dans la voiture لن أركب في السيارة أيضا في المستقبل لن أركب في السيارة إذا الآن سأمر إلى passer يمر passer يمر je passerai devant toi je passerai devant toi سأمر أمامك أو je passerai derrière toi سأمر وراءك je passerai à côté de toi سأمر بجانبك إذن je passerai سأمر devant toi أمامك je passerai devant toi يمكن أن نقول ستمر أنت tu passeras tu passeras devant moi tu passeras devant moi ستمر أمامي tu passeras لقد تكلمت عن هذه الجمل في الحاضر le présent الآن أتكلم عنها في الفيتور سامبل أتكلم عنها في الفيتور سامبل إذا أردنا أن نقول ستمر أو ستمرين أمامي ستقولين tu passeras devant moi أو إذا أردت أن تقول مثلا سيمر أمامي il passera devant moi وليس toi أمامي devant moi أمامك devant toi il passera استفدنا بالمصدر passer إذن il passera devant toi أو devant moi يمكن أن نقول نحن نمر أمامك nous passerons devant toi nous passerons devant toi نحن نمر أمامك إذن nous passerons devant toi نحن نمر أمامه nous passerons devant lui إذن هنا يمكن أن تقول أنتم تمرون أمامي vous passerez devant moi سنحذف تي ونضع moi vous passerez devant moi أنتم تمرون أمامي vous passerez devant moi وإذا أردنا أن نقول هم يمرون أمامي سنقول ils passeront au nt ils passeront devant moi هم يمرون أمامي ils passeront devant moi وإذا أردنا أن نتكلم عنها هي سنقول elles passeront devant moi هن سيمرون أمامي إذن هن جمع المؤنث السالم
إذا السالم تعني ليس فيه مذكر. الآن سأمر إلى كيتي. كيتي يترك. كيتي يترك. Je quitterai la table. Je quitterai la table. سأترك الطاولة. Je quitterai la table. سأترك الطاولة. Je quitterai. Je quitterai. سأترك. Je quitterai. سأترك la table. الطاولة. Je quitterai. سأترك la table. الطاولة. إذا أردت أن أقول سأترك الطاولة سأقول je quitterai la table. ولكن إذا أردت أن أقول أنا أو أردت أن تقول أنت، ولكن إذا أردت أن أقول أنت ستترك الطاولة ستقول أو سأقول tu. أنت tu quitteras. إذا احتفظنا بأي في je وبأس في tu quitteras la table. Tu quitteras la table. ستترك الطاولة. Tu quitteras la table. أنت ستترك الطاولة. Tu quitteras la table. يمكن أيضا أن أقول هو سيترك الطاولة. Il quittera. Il quittera la table. Il quittera la table. هو سيترك الطاولة. Il quittera la table. Nous quitterons. Nous quitterons la table. Nous quitterons la table. نحن سنترك الطاولة. Nous quitterons la table. نحن سنترك الطاولة. Nous quitterons la table. Vous quitterez. Vous quitterez la table. Vous quitterez la table. أنتم ستتركون الطاولة. إذا أردنا أن نقول نحن سنترك الطاولة نقول nous quitterons. أنتم ستتركون الطاولة سنقول vous quitterez. هم سيتركون الطاولة سنقول ils quitteront. Ils quitteront. Ils quitteront la table. Ils quitteront la table. نحن نتكلم هنا عن الفيتور سامبل، عن المستقبل البسيط. يمكن أيضا نقول هن سيتركن. elles quitteront la table. elles quitteront la table. هن سيتركن الطاولة. تكلمنا عن la conjugaison du verbe quitter au futur simple. الآن سأتكلم عن النفي. je quitterai la table. قلنا أنا سأترك الطاولة، ولكن إذا أردت أن أقول لن أترك الطاولة، لن أترك الطاولة je ne quitterai pas. Je ne quitterai pas. Je ne quitterai pas la table. Je ne quitterai pas la table. لن أترك الطاولة. لن أترك الطاولة. Je ne quitterai pas la table. إذا ستستعمل ne pas عندما تريد أن تقول لن أترك. ستستعمل ne pas. Ne pas ستضيف ne pas. Je ne quitterai pas la table. وإذا أردت أن تتكلم كالفرنسيين إذا ne ستحذفها. عندما يتكلمون في الشارع فهم يحذفون ne. ستقول je quitterai pas la table. Je quitterai pas la table. ولكن هي تكتب je ne quitterai pas la table. Je ne quitterai pas la table. إذا أريد أن أقول لمن التحق بنا مؤخرا وأراد تعلم اللغة الفرنسية سواء كان طفلا أو مبتدئا باللغة الفرنسية فيمكنه أن يتعلم اللغة الفرنسية بالضغط على الروابط أسفل الفيديو. هذه الروابط توجد أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق، وهي خاصة بالقواعد، وستجد مجموعة من الدروس القواعد في القائمة الأولى، ومجموعة من الحوارات في القائمة الثانية، ومجموعة من الجمل الأساسية أو الجمل المهمة مع الشرح والقواعد. وأيضا ستجدون مهارة النطق والسماع والقصص، وأيضا ستجدون جميع القصص باللغة الفرنسية. ويمكنكم أيضا متابعة برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط. بالنسبة للمتوسطين في اللغة الفرنسية من لديهم مستوى متوسط في اللغة الفرنسية ستجدون القواعد مشروحة بدقة، لا كونجيغيزون الغرامير مشروحة بدقة، وأيضا حوارات ونصوص وجمل. وفي الأخير ستجدون قائمة الجمل الأساسية وهي الجمل الخاصة بهذا الفيديو. هذا الفيديو الذي هو أمامكم أي سلسلة التابعة لهذا الفيديو ستجدونها في قائمة الجمل الأساسية، وهذه الجمل هي التي يستعملها الفرنسيون للتكلم باللغة الفرنسية ومتداولة كثيرا في فرنسا. ويمكنكم أيضا مشاهدينا الكرام أن تساعدوا القناة على الاستمرارية. حاول أن تشارك الفيديو. حاول سيدي أن تشارك الفيديو. حاولي سيدتي أن تشارك الفيديو عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر
لكي تعم الفائدة ولكي يستفيد الجميع ولكي تستمر القناة. وأيضا يمكنكم الضغط على جيم والتعليق على الفيديو بما يناسب الفيديو، والضغط على اشتراك وفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. وشكرا لكم مشاهدينا الكرام، وإلى لقائنا آخر في فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم. وشكرا لكم.